جيت غنوريكم واحد الطريقة درتها في الحلوة ديال التمر. هاد التمر دخلت فيه دانون، غير جربوه وردوا عليا، كيجي غزال. هانتوما خديت كيلو ديال التمر ودرت sachet ديال ال vanille ديال الزهر، وخديت ربع كاس ديال الزنجلان قليته، وربع كاس ديال الكاوكاو حتى هو منقي وقاليه وطحنته، وزدتو معلقه ديال الزبدة وحك ديال دانون مسوس. جا ما نقول لكمش والله جا غزال، جا غزال، غير جربوه وما تندموش عليه. هانتوما اللي عجبتكم هاد الوصفة هذه اللي قدمت لكم هاد النصيحة ديالو، بارطاجيوه وداروا les j'aime، ومرحبا بكم في قناة عيشه الحسنويه. كنرحب بالجداد وبالقدام اللي داخلين عندي. هانتوما راه كيجي زوين، هو ملي خلطته كيجي غزال، عرفتي عطا في وسط العجينة.